مرحبا بكم أيها المشاهدون المشتركون الكرام على هذه القناة. بحمد الله تعالى انتهى الفصل الأول، والآن نبدأ الفصل الثاني في الصلاة. ولكن قبل ذلك أود أن أهنئكم بمناسبة شهر رمضان، وأسأل الله عز وجل في شهر رمضان لي ولكم حسنات تتكاثر، وذنوب تتناثر، وهموم تتطاير، وأن يجعل لي ولكم بسمة بسعادة، وأن يجعل صمتنا عبادة، وخاتمتنا شهادة، ورزقنا جميعا في زيادة، وبكل زخات المطر. فالآن نبدأ بالدراسة. انظروا. لقد حان وقت الصلاة، فعليك أن تسرع يا أخي كي ندرك الركعة الأولى. متى تقام الصلاة؟ يرفع الأذان في الساعة الواحدة، وأما الصلاة فهي بعد ربع ساعة، يعني في الساعة الواحدة والربع. نعم بالضبط يا أخي، هذه الأيام أيام الصيف، والنهار فيها طويلة، فالذي أراه أن تؤخر الصلاة. صدقت يا أخي، ولكن لا حرج أن نصلي بعد دخول وقت الصلاة. ما لي أراك ألا تحضر في صلاة الظهر في المسجد؟ يا أخي استغرقت في نومي ولم أجد من يوقظني. أليس معك جوال يمكنك أن توقته لكي تستيقظ للصلاة؟ بلى، ولكن الكسل يا أخي. دع عنك الكسل وكن نشيطا. طيب، سأكون محافظا على الصلوات الخمسة إن شاء الله تعالى. أسأل الله تعالى أن يوفقنا للعمل.